و ده كتير، لا ده كتير. المره دي ما تستناش ان انا هتكلم على لاب معين ولا هكلمك على مواصفات معينه ولا حتى معلومه. المره دي هو خليني كده نقول هو جزء من رد الجميل. مكان هنا الحمد لله احنا بنتعامل مش كشركه بقالنا اكتر من 6 سنين من 2019، فالمكان دايما بتشوف اغلب الوقت انا اللي بكون ظاهر معاكم في الفيديوهات والمعلومات اللي بنقولها وكل الحاجات بتاعتنا. بس المكان وراه تيم كبير قوي شغال، هو سبب كبير جدا في نجاح المكان. الحمد لله الحمد لله احنا بقالنا فتره في السوق، الحمد لله اسمنا يعني بقى موجود دلوقتي ومسمع، والحمد لله نتمنى نفضل دايما عند حسن ظنكم بينا يعني. بس المكان والشباب اللي هنا محتاجين ان احنا نشكرهم. سريعا كده اعرفكم بيهم واعرفكم الابطال اللي ورا المكان والجوده اللي بتشوفوها وكل التفاصيل والاوبريشن كل التشغيل ده كله. ما كانش عمر المكان هينجح ولا منتج هتتعرف الا بفضلهم. فسريعا كده خلينا نبص عليهم كده ونحاول نتعرف عليهم اكتر ونشوف شغلهم. طبعا بقى اول ما هتيجي هنا هتلاقي ايه، دي بقى غرفه المطبخ بتاع منتج اللي بيحصل فيه كل الحاجات اللي انتوا بتشوفوها وكل اللابات اللي بتشوفوها عشان تطلع بالشكل ده. فلازم تمر على هنا. ده هنا تعتبر اهم مكان تقدر فيه تلاقي فعلا التست اللي بيتعمل، الجوده بتاعه التغليف حتى وكل التفاصيل اللي انت ممكن تبقى محتاجها. تبقى الاجهزه وتستاهل انها توصل في الاخر تبقى بالشكل ده عشان تقدر تلاقي ان الجهاز طالع معاك بالحاله وبالجوده اللي انتوا دايما بتشوفوها واللي احنا دايما معودينكم عليها. فطبعا ورا كل ده في ابطال يعني. اول واحد طبعا معانا باشمهندس حماده. باشمهندس حماده طبعا قاعد طبعا مكسوف، بس يعني ايه اللي بيجي في منتج ويبقى حظه حلو ان هو يقدر يتعامل معاه. من اهم الناس اللي بدات معانا في منتج واللي فعلا احنا معتمدين عليهم بشكل كبير جدا. والفتره الاخيره كان الشغل كان معانا كان تقيل، بس هو قادر الحمد لله يسد الكلام ده كله. اي شغل انتوا بتلاقوه موجود على التيست وكل الكلام ده كله ما لازم أن يمر على باشمهندس حماده. فانت يبقى حظك حلو قوي لو جيت هنا في منتج وكان حظك حلو ان هو فعلا يقدم لك الخدمه ديت او يعرفك على الجهاز اللي انت محتاجه او يساعدك انت تختار الجهاز الموجود. فحظك هيبقى حلو جدا. طبعا بقى اغلب الفيديوهات اللي انتوا بتشوفوها ما بتطلعش بالجوده ديت غير مع باشمهندس خالد. طبعا زي ما انتم شايفين احنا هو يعني احنا داخلين عليه لحظه تشغيل الفيديو والمونتاج. الفيديوهات اللي انتوا بتشوفوها ديت ممكن تكونوا فاكرين ان احنا يعني او انا بشكل شخصي اللي دايما متصدر فيها، بس عشان تطلع بالشكل ده وعشان تطلع بالجوده ديت عمرها ما كانت هتبقى موجوده غير موجود باشمهندس خالد، واحنا معتمدين عليهم بشكل كبير جدا. ومنتج فعلا يعني خليني من خلال الفيديو ده ان انا اشكرهم على تعاون الفتره الاخيره والتفاصيل اللي احنا حتى ان شاء الله هنطلع بيها الفتره الجايه. وفي حاجات كتير قوي شايلينها ده كمعلومات حتى نفيدكم بيها وازاي تقدروا تحموا الجهاز وتختاروا الجهاز. كل التفاصيل دي كلها ما بتتمش فعلا غير من خلال الابطال. ممكن يكونوا هم شغالين في الظل شويه ما بيظهروش، بس صدقوني احنا من غيرهم المكان ما نقدرش يبقى بالشكل اللي انتم شايفينه ولا بالجوده اللي احنا بنقدمها. ودايما احنا بنطلع ان احنا نكون عند حسن ظنكم بشكل كبير يعني. فخليني كده من خلالكم بشكرهم، وفعلا احنا ممتنين ليهم. وان شاء الله الفتره الجايه هنخليهم هم حتى كمان كل واحد باللي يقدر عليه ان هو يقدم محتوى معين كده يفيدكم ويفيد المكان ويكون بنحاول نحترم فيه العملاء بتوعنا يعني. حتى الليسته اللي الناس كتير شكرنا عليها الحمد لله احنا مختلفين فيها. هو برضو خالد المسؤول عن الديزاين بتاعها وعلى كل اي حاجات تخص البراند او السوشيال ميديا او حتى المونتاج. هو ما شاء الله جوكر برضو. فدايما هتلاقي ان احنا بنعتمد على ناس دايما نتمنى نفضل يعني حافظين عليهم، وهم جزء كبير من نجاح المكان. ومش شرط بس عشان انتوا بتشوفوني انا في الفيديوهات يكون الموضوع معتمد عليا، لا احنا الحمد لله عندنا تيم كبير جدا قادر فعلا يساعدك. ويبقى حظك حلو لو انت جيت المكان وشفت قابلت حد فيهم فعلا هتبقى تجربه مختلفه. واحنا دايما بنحاول ازاي نحسن تجربه العميل. ايه احنا ما ينفعش نذكرهم بالخير وما نذكرش اهم واحد في المكان. لا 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 يا جماعه باشمهندس حسام مصطفى اهم واحد بجد والله يعني في منتج. وده مش كلام، بس انتوا ممكن يكون يعني ما بيظهرش معانا، بس فعلا الجزء الاداري كله في المكان وان احنا الحمد لله نطلع بالشكل دوت. في تفاصيل كتيره جدا انا اتكلمنا والله خالص اتكلمنا فيها قبل كده، بس لا هو فعلا ليه جزء كبير جدا كاداري المكان وان احنا الحمد لله نكون بالمستوى ده. وان شاء الله الحاجات اللي جايه كمان هو الحمد لله يعني احنا بس نعلن عنها من دلوقتي كده عشان تبقى مفاجاه ليكم. هو برضه هيكون ليه جزء كبير جدا فيها، بس ان احنا الحمد لله ظاهرين بالمستوى ده وبالشكل ده وبالجوده وبالمعامله للعملاء وكل التفاصيل دي كلها الحمد لله يعني بعد فضل ربنا علينا يعني. فاحنا لازم ندي الحقوق لاهلها لان فعلا احنا من غيره ما نقدرش نستغنى عنه يعني. ده كتير، لا ده كتير. لا بجد والله. لا والله نتمنى بجد يعني نفضل دايما عند حسن ظنكم بينا. وان شاء الله الفتره الجايه استنوا احنا مجهز لكم حاجات كتيره قوي يعني.